يلا نسمع بقى. نقول ايه؟ انا ممكن اقول الاغنيه الجديده بتاعتي بتاعت لغه يلا وجع. قولي. تبقى حصري بقى. ما اعرفش ليه بتعمل كده، وبهنا عليك ليه كل ده؟ انا واحده كل ذنبها في حبها كانت طيبه، وبداري تعبي عشان بخاف تبعد وعيش حالة وجع، وعليك راهن تكتر زمان وخسرت نفسي معرهان. انا من اللي شفته معاك خلاص الفرح عن قلبي اتمنى، وعشان بحب عليك صبرت وجيت عليا كتير بجد، وخلاص تعبت اصبر عليك. ما كل حاجه وليها حد، انا ليه بضيع عمري عاللي ما حبنيش؟ مين قالك اني يعني بعدك مش هعيش؟ او في الحياه غيرك ما فيش، فوقني جرحك ما هدني، هبعد واسيب قلبك وهبدأ من جديد، وهيجي يوم تندم عليا وانك انت من ايديك ضيعتني. همشي الطريق من غيرك انت هكمله، انا هبقى اقوى من اللي ممكن كنت يوم تتخيله.